يا سيدي خايف اكتب ما صل اوصافك، ومن يذكر اسمك ينادي الشاعر الهامة. اسبر صفاتك بوصف المعتلي شافك، واختارك تشيل ايمانه واسلامه. يا سيدي ما تنو الحمل اكتافك، قد كلفك ختم دين الله وتمامه. وإذا سألنا عن أخلاقك وأعرافك، أجاب ربي بسورة نون أو سامة. صلى عليك الولي هذه لإيلافك، وحنا نصلي عليك ونرفع الهامة. أدري قصيدي قصر ما يقدر انصافك، كل مكتب الوصف أشوفك حيل قدامه. اسمح لي أخذ دلو من فايض قفافك، تكون لي زاد في هذا العصر دوامة. بمشي الصراط الموضح تحت إشرافك، وانسى الزمان المكحل قرمز أسقامه. أخذت ثوب التعامل حدري يسجافك، ما ينصل الثوب دام المصطفى حزامه. يا رب ترحم ضعيف مذنب خافك، زبن رسولك حبيبك قبل القيامة. نطمع بعفوك ورأفة حلم ألطافك، ضاعف بياض المسطر واسترد هامة. والسلام عليكم ورحمة الله.